هاد الأيام خرجت شركة الروبوتات الصينية أجيبوت بروبوت جديد سميتو لينكسي X2، ودار ضجة كبيرة في العالم ديال التكنولوجيا. شنو هو لينكسي X2؟ هو روبو بشري الشكل humanoid، طوله تقريبا 1.3 متر ووزنه خفيف مقارنة مع القوة ديالو، مجهز بذكاء اصطناعي متطور كيخليه يتحرك بتوازن كبير، يتفاعل مع الناس ويدير حركات دقيقة بحال إلا شي إنسان حقيقي. الأداء ديالو في راس السنة الصينية، في احتفالات Chinese New Year، لينكسي X2 بان في استعراضات خاصة وخطف الأنظار ديال الحاضرين. دار حركات قتالية مستوحاة من الكونغ فو، تحركات منسقة مع الموسيقى، وحتى تفاعل مع الجمهور بطريقة ذكية. الناس تفاجئوا بالتوازن ديالو والسرعة في الحركات، حيث كيقدر يبدل الوضعيات بسرعة بلا ما يطيح، وهذا الشيء كيبين التطور الكبير في الميكانيك وال AI. وعلاش مهم؟ هاد الروبو ماشي غير عرض واستعراض، بل كيبين فين وصلت الصين في مجال الروبوتات والذكاء الاصطناعي. مستقبلا يقدر يتستعمل في المعامل، المساعدة اللوجستيكية، وحتى في العروض الترفيهية. بصراحة، اللي شاف العرض ديالو في راس السنة الصينية كيحس بحال إلا المستقبل قرب بزاف. شنو رأيك؟ واش تشوف الروبوتات بحال لينكسي X2 يقدروا يعوضوا البشر في بعض المجالات؟